السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لكم احلى ميمات، احلى ميمات واحلى اخوات، ربي يحفظكم ليا والله ينصركم والعز لكم. ما غال شو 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 هاد الفيديو سمعوها الاخوان، هاد الفيديو غنديه على تقليدي انا، هاد الفيديو غادي نديه على التقليد ديالي، لان يسرى خرجات جاوبات الام ديال ام زهير وحطات ليها في العنوان عجوزتي استقبلات الاعداء ديالي وكلاشاتها في الفيديو اللي حطات. الحباب ديالنا باش نقول لكم القصة كيفاش دايرة، اللقاء ديال يوسف شهامه اللي كتقول للبنت انني انا من الاعداء، غادي نعاود لكم حبه حبه، والحمد لله عندي الشهود وعندي المصداقية. سالينا في هذا الشيء. كنت تقريبا واقيلا بالجمعة خرجت اخوتي العزاز، جلست خرجت من لوطيل، هي فاش مشيت للرياض جلست في واحد القهوة، قبل ما نمشي للرياض جلست في واحد القهوة، اتصل بيا زهير. هذيك الساعة كنت كنهضر مع واحد المتدخله متابعه ديالنا، هضرات معايا كتضحك، متابعه قديمة، قالت لي يوسف ياك فينك هذاك الشيء؟ قلت لها انت شنو كاين وشنو كاين وشنو كاين، كتهضر معايا بحال هكا. قلت لها نشد من الطاكسي، قالت لي قتلتيني بالضحك على الفيديو اللي درتي ديال دوك الناس اللي كيتصلوا بك. قلت لها شوفي دوك الناس اللي دخلوا كنهضر معاهم هما جداد، نتوما القدام وداك الشيء اللي عارفين داك الشيء راه عارفين شنو، mais انا راه صريح ونيشان، انا غنضحكوا. قالت لي، قلت لها لا خليك راني ندير مع زهير، راه عيط ليا، ها هو كيتصل بيا، كنت شاد التليفون راه اتصل بيا زهير راني غادي نمشي عنده، دايرين قال لي جي حدا داك الباب الكيسي ولا ما عرفت بحال هكا. المهم شديت الطاكسي هضرت معاه، قلت له عافاك الله يخليك اديني الباب الكيسي والمسائل، اداني لقيت زهير كيتسنى الباب التحتاني اللي من لهيه، تخالفنا في الطريق ماشي مشكل، هما كاين جوج بيبان تقريبا تما، انا ما عارفش انا ماشي ولد المنطقة. دخلنا لهذاك الحي الشعبي، دخلنا كما شفتوا في الفيديوهات قبل ما نديروا الفيديوهات ديالنا، مشينا للدار نيشان ما سجلنا حتى شي حاجة في الدخلة ديال الدخلة الاولى، حتى قال لي زهير من بعد غير سجلوا الدنياني راه الناس هنا بخير الله يعمرها دار، عاد بدينا كنسجلوا. وكما شفتوا في الفيديو اللي حطيت لكم وعجبكم الناس قلتوا مزيان، وريتونا فاس وريتونا بزاف ديال الامور. ما علينا الحباب ديالنا، حتى لهنا كلشي مزيان. وصلنا البيت ديال الام ديال زهير، طلعت للدار، طلعت انا وياه جلست، جات امو مسكينه من اطيب خلق الله، واحد المراة اللي هي درويشه لا علاقة لها مع هادشي العالم الاحمر وداك الشيء ولا كتفرج فيه، لا علاقة لا علاقة لا علاقة، ولو كانت ان عندها العلاقة والله ما غادي تقبل عليك. اللي جاوبتي عاوتاني عكوزتك، شوفي راه ما خليتي حتى شي واحد، ولكن انا غادي نعاود لكم هذاك الشيء بالتفاصيل. جلسنا، جا واحد الاخ ديالو، جا واحد السيد الاخ ديالو قال صغير ولا سميتو، انا ما كنسولش في امور شكون هذا ولا يمكن الاخ ديالو، جا جلس معنا، حطوا داكشي اللي قسم الله، راني وريتو لكم، بطيطه شرموله المسائل هذاكشي ديال سميتو، لان déjà كنهضر معاه قال لي والو جيت تغدى، قلت لي لا غير خلي قال لي لا والو جيت تغدى سميتو. وفعلا حتى انا كنت متوحش نكذب عليكم، حتى انا كنت عييت من الماكلة ديال الزنقة، الماكلة ديال الزنقة عييت منها، راك عارف كتكون مشيت déplacer كتولي بحال شي زوفري بحال مقطوع من شجرة، كول هنا دير هنا خسر هنا دير هنا فعل هنا دير هنا دير هنايا، راكم عارفين. فعلا تحط داك الشيء اللي قسم الله، كلينا، درنا لكم واحد الفيديو زعما راني فين جيت ياك. جات هذيك السيدة هضرت معايا قالت لي ودي الله يرضي عليك شكرا بارك الله فيك هادي الله يعمرها دار انت يلاه يرحم لك الوالدين، كنهضروا ماشي هي عارفاني ولا شي حاجة، قالت لي مرحبا فرحات بيا كأن صديق، انا ما قلتش لا youtubeurs، ما قلت لها حتى شي حاجة، ولا سولاتني قالت لي اش درتي في الخدمة ديالك ولا شنو كدير ولا كنتفرج لك فيديوهات ولا انا متبعة نهائيا. مرحبا بك ولدي. جابت هذوك السربيتات، جاب لي زهير انا فين غسل يدي، داك اللي التقاليد ديالهم قال لي حنا، قلت له ماشي مشكل، غسلنا حاشاكم يدينا، قصينا كلينا مزيان امور، تغدينا، جا داكشي زويون الله يخلف عليها، سالينا الماكلة ديالنا. قلت ليه يلا خويا نمشيو باش installer، انا باغي ندوش وباغي نستراح وهادي وانتم راكم عارفين كنبغي البلاصة اللي يكون مرتاح فيها. اذا خرجتي نتيا كتستفزي عاوتاني زهير بالقضية ديال ان الام، لو كانت هذيك الام اخوتي لو ركزوا معايا، لو كانت متبعة وعارفه les détails ديال القنوات فاكيد غتكون تهضر معايا، واكيد السيدة ما عارفه لا علاقة لا والو. وزيدون فاش انا سولت زهير قلت ليه قول لي بيني وبينك شنو هو الشعور ديال امك على يعني الشيء كامل، قال لي امي راه ما عندهاش مع هذا العالم نهائيا، خارجه من هذا العالم. وزيدون كتقول لي دير المهم الام ديالي بغات غير الراحة ديالي وصافي، يعني وباينه مرا درويشه، بانت لي الصلايه ديالها التسبيح ديالها كتصلي، مرا من دوك العيالات اللي دراوش. هذه صراحة كنقولها خوتي وكنديها على تقليدي، انا والله ما نكذب عليكم. جيتي نتيا كتقولي الاعداء ديالي، ما اختي انا يهودي، ها انا دابست مع با مع جدي، انا غوت على جدي، انا غوت على امي، ها انت كلشي دوزتي لي، كلشي ما مزيانش الا انت اللي مزيان. وانت قال لك باك انا نخرج ما نلقاش زهير، باش تعرفوا الحقيقة. باها قال لي نخرج ما نلقاش زهير نهائيا كيدور. عجبك ما عجبكش اللي لا انا حنيت ومي كنتوحشو كنبغي نمشي نشوف ومي كنبغي نحن بقلبي كنتفرج في الفيديوهات. لا، اللي باغي شي واحد كيتصل به في الخاص. انا مي غندابز مع مرتي ما كنجيش عند الناس كنقول لهم اخوتي وراه ما هضراتش معايا مرتي ودابزت معاها ودابا انا داير الفيديو وحتى مي كنبغي نحن. لا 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 لا، كاين الخاص، كاين الو شنو كاين شنو كاين، فكوا المشكل وزيدون كيتفك المشكل وهو في الدار. سالينا نهار جيتي عنده، نهار جيتي عنده، علاش جيتي عنده؟ نهار جيتي عنده شنو كنتي باغي ديري؟ كتسحابيني انا ماشي ها جايبه معاك هذوك اللي لتحت باش زعما انا خوتي العزاز تلقايني في الدار ياك وتدخلي وديري فيها موته حماره وزعما راه انا ضربتك والاخرين يطلعوا وما مشى لكم هذاك الفيلم. تخيلوا خوتي كانوا بغا يديروا لي ميسياده، كانوا باغي يصيدوني. علاش خدمت العقل وقلت لكم خوتي خدموا معايا الذكاء، لانهم ما رضاوش انني نبينوا في الصورة. انا ماشي محساد، انا ماشي مغيار، انا عادي. انا خسرت فلوس، ما نكذبش عليكم اخوتي، خسرت فلوس في هذه المشية وبشهاده الاخت زنوبه راه عارفه، السيدة اللي قلت لكم هضرت معايا في الاولى راه عارفه، فاتي فلور عارفه، المدام عارفه، زهير عارف انني خسرت الفلوس ياك، وحتى الرباله هي راه عارفه ياك. والحمد لله ما قلتش انا عطاوني وديروا لي وفعلوا لي ولا درت له الصينية ولا جبتو ولا جلستو. انا بين الصورة، صوت لي القناة ديالو، هزيت يدي. دابا كنقول لك منك ليه، لان خوتي انا اللي شديتو، راه انا اللي شديتو. قلت لي لا لا، قال لي خليني سميتو. واحد القضية اللي غادي نجي نقول لكم اخوتي، القضية للناس اللي قالوا ربما واحد الفيديو سمعته قال لك بنادم لا عرف، لا كاين كلشي في الواتساب، نهار تعرف عليها كاين في الواتساب بالضبط. وزهير كنتمنى انك انت تخرج وتقول للناس وقتاش تعرفتي وقتاش وقع لك المشكل، وتعاود القصة ديالك من A ل Z باش ننهيو هذا الجدل. عاوتاني سيري اتصلي به وقولي لي لا عندك تخرج تقول ولا عندك دير ولا عندك تفعل ولا انا حنيت ولا انا هادي، لانك نتيا ماشي حنيتي فيه، لانك نتيا اش درتي من جاك لورد من عند باك الكبير، من جاك لورد اش درتي؟ خليتيه هو يمشي ياك، جبتي العمام ديالك، جبتي مول المسائل، هزيتو الدار، من جا خلاكم في بيت النعاس. بيت النعاس هو كان يتهز، بيت النعاس اخوتي من جا قال علاش كتهز وفين غنعس انا وانا كاري الدار؟ والناس كيقول لا علاش يطمع في بيت النعاس وفين غينعس؟ في الدص، ها حتى هو راه خاسر فلوسه، فين غينعس؟ ديتو كلشي، الصالون، الطوابل، المسائل، كلشي، وفي الاخر علاش انت غتمشي بالضبط لهاديك الدار؟ اذا هنا خص يفهم المتابع الكريم انهم باغيين يخدموا هذه الاستراتيجية ديال بوكريشه، وراني قلتها لكم مرارا وتكرارا، قلت لكم هذه السيدة راه كتخدم باللورد ديال الاب ديالها، راه هو اللي كيمشيهم كاملين كلهم كيتمشاو. كيقول لك الناس لا راه هي اللي هي داسره وكتغوت، ولكن دائما هو اللي كيتحكم. زيد واحد الحاجة اخرى اللي درتي في السيدة وجبتي عكوزتك ما درت لك والو من اطيب خلق الله. لو كانت هي عارفه بزاف ديال الامور وانت عارفاهم، راه والله لا بقى لك ولا لا خداتك، والله الا خداتك. ولكن انت فين عندك انك انت عرفتي ان الام ديالو ما كتفرش وما عندهاش العلاقة وما عارفاش شلا حوايج كيدوروا في العالم الاحمر، فنضتي درتي لان عارفه ما غاديش تجاوبك. شنو درتي دابا؟ نضتي باش تستفزي انه تضربي ليه في الام ديالو وتحشي ليه الهضرة على الام ديالو باش يطلع هوايا ويسبك ويدير لك، هو كيجاوبك وانت قلتي فمك قلتي كيجاوبني على هذاك الشيء، لانك انت اللي بديتي هذه المعمعة، ما بداها معاك حتى شي واحد. انت تهضري مع السيدة تقولي شوف انا قال لي بابا الزواج يتحبس، الله يجعل البركة، سد انتهى الدور ديالك، انتهت المهمة ديالك، صافي. اما باش تقولي الحنان ما الحنان، الحنان ديما انت كطلبيه من الام ديالك، كطلبيه من راجلك. انت شكون كيعطيك الحنان؟ هو باباك، من غيره حنا والعالم كامل عارف ان باباك هو اللي كيعطيك الحنان. انت حيت ديما بابا دار ليا، بابا علمني الحنه، بابا شرا ليا، بابا وكلني، بابا. وانت اغنية في العرس في العماريه وكتقول لهم لا بدلوها، حيدوا اسم الام وديروا اسم الاب. اذا على من كتكذبي؟ اذا هاد السيدة اشنو دارت لك؟ انا بغيت نعرف والله اخوتي العزاز. كنت تشوفوا هاد المراة، واحد المراة درويشه من دوك العيالات، راكم عارف هذوك المهمات اللي كيكونوا صافي، يعني الخدمة، داك الطريف الخبز كياكلوه، المسائل، الدراوش كيجلسوا في البيت ديالهم، ما عندهم لا مع مشاكل لا والو، ما عندهم شا. وتا باش غيدخلوا يتفرجوا في هذا العالم اللي حنا فيه هنا، والله ما كتدخل لي، يلا والله ما كتدخل لي. وجات نهار جيتي انت عند عكوزتك ودرتي لها واحد الشويه، لا مشيت عندهم كلاني البرغوت، لا شوفوا زعما راه لا خوتي، مشيت للدار لقيتها نقية، الدروج مسيقين، الدار مصوبه، الكوزينة نقية، جلسنا حطوا لينا بالسربيتات، المسائل، كلشي متول الحمد لله. باش ما نكذبوش، واش اخوتي نطلعوا نكذبوا حنا على شي؟ انا كنقول لكم المتابعين هادشي اللي كان، من غيره كذوب، من غيره كذوب. جلسنا هذيك السيدة متوله نقية من هذوك العيالات، دايرة الدزاله ديالها، المسائل ديالها. شنو ملي كنهضر معاها والله العظيم جات سلمات عليا، ما كاملاش même pas واحد 30 40 ثانية ولا بحال هكا، ورجعت الكوزينة. صافي كيجيو الوليدات كيحطوا لينا هادي وهادي وهادي. قال لي زهير راه حنا ما كياكلوش. قلت له لا، انا في الدار حنا عندنا، حنا باقيين حنا على ذاك التقاليد والمسائل وكلشي عادي. حنا شوف، حنا كنتمشاو مع اي حاجة في العالم، كنمشيو مع كارطونه ومع 5 étoiles، 5 نجوم. فعلاش انت غادي تخرجي وتضربي فيها؟ ما حشوماش، ما خليتي حتى شي واحد. والله ما كتحشمي. انت راه غير لقيتي هذاك الدري راه شي. ولكن انا نقول لك شي دابا منك ليه، انا خويا هزيت يدي باش نقول لكم من الاخر، انا يدي اخوتي مهزوزة، انتهى الكلام. انا خارج منها، ما نبقاش انا نعصب راسي ولا انا استفزيتيني من قلتي على هذيك الام اشنو دارت اش دارت. وتخيلوا الاخوان هادشي كامل بنادم ما كيقراش الكلام، والله العظيم، والله العظيم وربي شاهد. شي البارح انا فاش دخلت البارح، لان كاين خسائر، ما تعشيت اخوتي حتى 59 دقيقة، عاد طاحت لي النعمة في كرشي، عاد طاحت لي النعمة في كرشي. علاش؟ باش نقادو الخواطر، نصفيو. الناس كيقولوا يا شهامه، كنقول لهم لا، عطاو الوقت، عطاو الوقت. عرفتي علاش؟ باش ما تسماوش حنا مخربين، ما نسماوش حنايا. ولكن دابا منك ليه الحباب ديالي، الله يكبر بكم، خليو لي التعاليق ديالكم وكثروا لي من التعاليق ديالكم والله يحفظكم. وعرفت بزاف ديال الحوايج وعرفت المعدن الطيب ديال الناس. شكرا على الدعم ديالكم والرجوله، وتبارك الله عليكم الاخوات، والله يسهل عليكم. وتحياتي دائما للاميمات ديالنا، الله يحفظكم وشكرا لكم.